قصة التقدم التكنولوجي غالباً ما بتكون ذو وجهين. يمكن استغلال أي إنجاز يهدف إلى تحسين أحوال البشرية إلى تدميرها. خذوا ديناميت على سبيل المثال. ألفريد نوبل اخترع الديناميت بهدف ابتكار مادة متفجرة أكثر أماناً وسهولة بالاستخدام لأغراض البناء والتنقيب، لكن سرعان ما أعيد استخدام الديناميت كمتفجر مميت. أو خذوا مثلاً الأسمدة الكيميائية. فريتز هابر اخترع عملية جمعت بين غازي النيتروجين والهيدروجين لتكوين الأمونيا. هو اكتشاف له أهمية كتير كبيرة، لأنه كان له لهالابتكار التكنولوجي آثار بعيدة المدى، أدى إلى إنتاج الأسمدة على نطاق واسع يلي بتدعم ما يقرب من نصف إمدادات الغذاء العالمية، وزادت بشكل كبير من غلة المحاصيل. هذا طبعاً فاد السكان بجميع أنحاء العالم. بس الاختراع نفسه تحول لغاز الكلور يلي أطلق العنان لرعب غير مسبوق بساحات معارك الحرب العالمية الأولى. اليوم الذكاء الاصطناعي عنده القدرة أنه يبتكر أدوية جديدة لعلاج مرض الباركنسون أو البكتيريا المقاومة للمضادات الحيوية أو العديد من الأمراض النادرة. بس بالوقت نفسه أدى الذكاء الاصطناعي إلى ظهور أنظمة ذاتية يمكنها استهداف ومطاردة والقضاء على الإنسان دون رحمة أو ضمير. لما نفكر بالحروب اللي بتعتمد على الذكاء الاصطناعي، غالباً ما بيتبادر لأذهاننا صور لروبوتات شبيهة بالترمينيتر تقضي على الأهداف بشكل منهجي وبدقة متناهية. بس الواقع أكثر تعقيد وخطورة بكتير. هلا فينا نقسم استخدام الذكاء الاصطناعي كسلاح بالحروب لفئتين: ال LAWS وال DSS. أول نوع ال LAWS أو ال Lethal Autonomous Weapon System أو الأسلحة الفتاكة ذاتية التشغيل، هي أجهزة بتحدد الأهداف المعادية المحتملة وبتقرر بمفردها مهاجمة تلك الأهداف استناداً إلى خوارزميات الذكاء الاصطناعي. هي بحد ذاتها إلى 3 أنواع، خلينا نحكي عنهم بسرعة. أول نوع هو الأسلحة ذاتية التشغيل الخاضعة للإشراف أو Supervised Autonomous Weapon. هي أنظمة أسلحة ذاتية التشغيل مصممة لتزويد العناصر البشرية بالقدرة على التدخل وإنهاء الاشتباكات قبل وقوع أضرار غير مقبولة. من الأمثلة على هاي الأنظمة هي الأسلحة الدفاعية يلي بتختار الأهداف وبتهاجمها بشكل مستقل بس وفقاً لبرمجتها، وبيحتفظ الإنسان بالإشراف الكامل على جميع العمليات، بيقدر يتجاوز قرارات النظام بأي لحظة. النوع الثاني هو السلاح شبه المستقل أو السيمي أوتونوموس ويبن سيستم. هذا السلاح بمجرد تفعيله بيقتصر بس على الاشتباك مع أهداف فردية أو مجموعات محددة من الأهداف يلي اختار عنصر بشري من قبل. أمثلة على هذا الشيء هو الذخائر الموجهة أو الهومينج ميونيشنز يلي بمجرد إطلاقها نحو موقع هدف معين تبحث عن فئات محددة مسبقاً من الأهداف وبتهاجمها. آخر نوع يلي هو أخطر نوع هو الأسلحة ذاتية التشغيل بالكامل أو الفولي أوتونوموس ويبن سيستم. هاي الأسلحة بمجرد تفعيلها بتحدد الأهداف وبتهاجمها دون أي تدخل إضافي من عنصر بشري. يعني بكل بساطة بينبعث السلاح للدرون على سبيل المثال، وهو لحاله بيدور على الأهداف اللي بيعتبرها أنه هي أهداف وبيهاجمها. النوع الثاني هو أنظمة دعم اتخاذ القرار القائمة على الذكاء الاصطناعي أو ما يعرف بال AI Decision Support System. هاي الأنظمة بتساعد على تحديد الأهداف واختيارها ومهاجمتها. يعني على سبيل المثال بتقدم هاي الأنظمة هدف محتمل، بعدين العنصر البشري هو عنده القرار الفعلي بإرسال طائرة مقاتلة أو صاروخ لقصف الهدف. هذا هو النوع اللي أحكي عنه بشكل أساسي بهالحلقة. هذا النوع بيسرع عملية تحديد الأهداف. هذا الشيء بيتيح للقوات المسلحة اختيار الأهداف ومهاجمتها بسرعات غير مسبوقة. هذا تحديداً ليساعد الجيش الأمريكي وجيش الاحتلال على ضرب عدد هائل من الأهداف بإيران بفترة زمنية قصيرة كتير. بكتاب بعنوان
فريق الإنسان والآلة، بيقترح المؤلف يلي استخدم اسم مستعار بيقترح آلة مصممة لتحليل كميات كبيرة من البيانات بسرعة، تحديد العديد من الأهداف العسكرية المحتملة خلال زمن الحرب. وبيجادل بأنه هذا الشيء رح يتغلب على قيود المعالجة البشرية، تحديد الأهداف والموافقة عليها. مجلة بلس 972 الإسرائيلية عملت تحقيق كتير حلو، واكتشفت أنه مؤلف هذا الكتاب هو قائد الوحدة الاستخباراتية الإسرائيلية اللي تعرف بال 8200 8200. وهي الآلة اللي اقترحها موجودة بالفعل وتعرف باسم لافندر. تم تصميم الذكاء الصناعي لافندر لتحديد عناصر المقاومة المحتملين، حتى هدول اللي بيشغلوا مناصب متدنية. وهذا النظام عالج بيانات غالبية سكان قطاع غزة، مما أدى إلى تشكيل قائمة قتل بتضم لا يقل عن 37 ألف شخص. الجانب الأكثر إثارة للرعب مو هو قدرة النظام على التنبؤ، بل الإزالة شبه الكاملة للإشراف البشري. يعني أفراد الاستخبارات اللي كانوا عم يستخدموا هذا النظام تم اختزال دورهم لمجرد شخص بحط طابع الموافقة. كل شيء كانوا بيعملوه هو مجرد ثواني بس تأكد إذا الهدف هو ذكر أو أنثى قبل ما يفوضوا الغارات الجوية. هذا النظام بيعني أنه عدد لا يحصى من المدنيين الأبرياء تم تحديد هويتهم على أنهم مقاتلين وتعرضوا لقوة مميتة. هذا الشيء طبعا يعتبر مقبول إحصائيا من قبل جيش الاحتلال. بالإضافة لهذا الشيء، هذا الذكاء الصناعي كان يعطي أهداف وهن داخل بيوتهم، وغالبا بالليل مع وجود عائلاتهم، لأنه هذا الشيء يعتبر أكثر كفاءة. وكمان كان في أداة ذكاء اصطناعي أخرى تعرف باسم ويرز دادي أو وين البابا. هذا النظام كان يلاحق الأهداف لحتى يوصلوا على بيوتهم بعدين يقصفوه. اللي بيخلي هاي البرامج كتير خطيرة هو التجريد من الإنسانية الكامن بتطبيقها. أدى الاعتماد على الخوارزميات وأنماط البيانات إلى تجاهل الظروف الفردية وتحويل البشر إلى مجرد نسب احتمالية. قبل ساعات قليلة من شن حملة الحرب ضد إيران، أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب حظر شامل على مستوى الحكومة على أدوات الذكاء الاصطناعي يلي طورتها شركة أنثروبيك. وعلى الرغم من هذا الحظر، أفادت التقارير بأنه الجيش الأمريكي استخدم الذكاء الاصطناعي الخاص بهي الشركة إلى جانب تقنيات أخرى بتحديد الأهداف خلال 24 ساعة الأولى من الحملة، حيث تم تحديد وضرب ما يقارب عن 1000 هدف. هلأ جاء هذا الحظر نتيجة اعتراضات شركة أنثروبيك على استخدام الذكاء الاصطناعي الخاص فيها، تحديداً بعملية خطف الرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو. والشركة طبعاً استشهدت بشروط الاستخدام الخاص فيها يلي بتحظر استخدام الذكاء الاصطناعي لأغراض عنيفة أو لتطوير أسلحة أو للمراقبة. وطبعاً وزير الدفاع هيكسيت انتقد شركة أنثروبيك، وصفها بأنها متغطرسة وخائنة للولايات المتحدة. طبعاً بأعقاب هذا الحظر سارعت شركات تكنولوجيا أخرى إلى عرض خدمات الذكاء الاصطناعي تبعها للبنتاغون. وأكد سام ألتمان الرئيس التنفيذي لشركة OpenAI إبرام اتفاقية لاستخدام أدوات الذكاء الاصطناعي بما في ذلك تشات جي بي تي ضمن الشبكات السرية للبنتاغون. هلا طبعاً بنص كل هذا الشيء كان في لاعب رئيسي تاني، بالانتير. بتقوم شركة بالانتير بتطوير منصات تكامل وتحليل بيانات يلي بتمكن الوكالات الحكومية والجيوش والشركات من دمج البيانات وتحليلها من مصادر متعددة. تعد منتجاتها جزء من النظام يلي بيستخدمه الجيش الأمريكي في عملية ضرب إيران. وطبعاً بالانتير عملت شراكة استراتيجية مع الجيش الإسرائيلي للمهمات المتعلقة بالحرب. ورد أنه تقنية بالانتير استخدمت بالغارات العسكرية الإسرائيلية في غزة. ومو بس هيك، بالانتير كانت عم توفر البنية التحتية التكنولوجية لتتبع تسليم وتوزيع المساعدات في غزة. والأهم أنه البيانات اللي كان عم يتم جمعها عن توزيع المساعدات الإنسانية كان ممكن لهي البيانات توصل بشكل مباشر وتستخدم بواسطة منصات الذكاء الاصطناعي التابعة لبالانتير اللي تستخدم بالاستهداف العسكري. هذا بيعني طمس الخطوط الفاصلة بين المساعدة الإنسانية والعمليات العسكرية المحتملة. هلأ بالنسبة لبالانتير كانت هي فرصة ذهبية لتدريب نماذج الذكاء الاصطناعي تبعها. أحد العاملين بشركة بالانتير قال بصراحة إنه الشركة استفادت بشكل كتير كبير
من الصراع بغزة، واعتبر أنه العنف هو مصدر قيم للبيانات لحتى يدربوا نماذج الذكاء الاصطناعي الخاص فيهم. لأنه بالنسبة إلهم كتير بيانات مهمة إنه يشوفوا كيف البشر تتصرف لما يكونوا رايحين ليجيبوا مساعدات يتم قصفهم. يعني عملياً المعاناة صارت هي المنتج. خلونا نلخص هلأ مخاطر استخدام الذكاء الاصطناعي بتحديد واختيار الأهداف. المشكلة الرئيسية هي ما يعرف بالتحيز الآلي أو الأوتوميشن بايس أو تحيز الأتمتة. هلا تحيز الأتمتة أو التحيز الآلي هي ظاهرة لوحظت بمجالات متنوعة بدءا من الطيران وصولا إلى الطب، وحاليا عم نشوفها بالحروب. هلا التحيز الآلي بشير إلى ميل البشر إلى تفضيل الاقتراحات الصادرة عن أنظمة اتخاذ القرار الآلية، تجاهل المعلومات المتناقضة يلي بيتم التوصل إليها دون استخدام الأتمتة حتى لو كانت صحيحة. فبسياق استخدام الذكاء الاصطناعي بالحروب ممكن للتحيز الآلي إنه ينتج عنه عواقب وخيمة. لما يعرض على العنصر البشري توصية باستهداف مواقع معينة من نظام ذكاء اصطناعي، قد يميل العنصر البشري إلى الوثوق بحكم الآلة حتى إذا كان عنده شكوك أو ترددات. وعلى الرغم أنه القرار النهائي باستخدام القوة حيكون عن طريق العنصر البشري، فالتوصيات اللي بتعتمد على الذكاء الاصطناعي ممكن تأثر على عملية صنع القرار. وخاصة أنه الأبحاث بتأرجينا أنه الأفراد العسكريين بيفضلوا أنه يعملوا شيء، يعملوا أكشن على أنه ما يعملوا شيء، خاصة لما يكون في حساسية بالوقت. التحيز الآلي يعتبر مشكلة كتير كبيرة خاصة بالبيئات عالية الضغط والمخاطر مثل ساحات المعارك. وبهي المواقف البشر ممكن يكونوا أكثر ميلا للاعتماد على الأتمتة كوسيلة لتقليل العبء عليهم واتخاذ قرارات سريعة. ولازم ما ننسى أنه الذكاء الاصطناعي عم يمكن من تشكيل كميات هائلة من الأهداف بسرعة غير مسبوقة. هذا الشيء بيزيد من خطر التحيز الآلي لدى العناصر البشريين، وبالحالة بيتحول دور العنصر البشري من أنه يراقب ويتأكد لمجرد الضغط على زر. المشكلة الثانية هي أنه استخدام الذكاء الاصطناعي بعملية تحديد الأهداف بيعتمد بشكل كتير كبير على التعرف على الأنماط pattern recognition. هذا الشيء بيعتمد على تعميم البيانات المستخدمة أثناء تدريب نظام الذكاء الاصطناعي، وبيتيح هذا الشيء لأنظمة الذكاء الاصطناعي تحديد الأهداف المحتملة من خلال اكتشاف أوجه تشابه بين المعلومات الجديدة اللي عم تجيهم والمعلومات اللي تدربوا عليها. هلا أول شيء، إذا بيانات التدريب كانت تعاني من مشاكل وتحيزات، فالنتائج بحد ذاتها رح تعاني من نفس المشاكل والتحيزات. المشكلة الثانية تكمن بأنه أنظمة الذكاء الاصطناعي ما مثالية وعرضة للأخطاء، وخاصة بساحات القتال اللي هي كتير معقدة. يعني أنظمة الذكاء الاصطناعي مستحيل أنه تكون مستعدة لكل السيناريوهات المحتملة يلي ممكن تكون بحالة الحرب، وهذا بيعني أنه أنظمة الذكاء الاصطناعي رح ترتكب أخطاء حتما، وهي الأخطاء طبعا رح يكون لها عواقب وخيمة. يعني باختصار تستخدم البيانات للتنبؤ بمن قد يكون عدوا وليس بمن هو عدو بالفعل. هلا مشكلة ثانية إنه طبيعة الذكاء الاصطناعي اللي بتشبه الصندوق الأسود تجعل من الصعب فهم سبب اختيار ذكاء اصطناعي لهدف ما. يعني لما يختار إنسان هدف ويتخذ قرار بضربه، فينا نسأله لاحقا إنه ليش اتخذ هذا القرار. أما مع الذكاء الاصطناعي هذا الأمر ممكن يكون شبه مستحيل، وهذا طبعا بيعيق المساءلة. بس طبعا هذا الشيء كتير مناسب للسياسيين، لأنه صاروخ لما يصيب مدرسة ما فيهم بكل بساطة يلقوا اللوم على الذكاء الاصطناعي. ومثل ما بتعرفوا السياسيين ما بيحبوا شيء أكثر من إلقاء المسؤولية على ناس تانيين. المشكلة الأخيرة بيتطرق لها هي إنه الذكاء الاصطناعي بيصنف الأهداف كأشياء بناء على أنماط موجودة بالبيانات. هذا الشيء بيختزل الأفراد لمجرد احتمالات إحصائية بدل من مراعاة نواياهم وسلوكهم وظروفهم الفردية. عملية التصنيف الخوارزمي هي بتجرد الأهداف من إنسانيتها وبتختزلهم لمجرد أشياء بتحددها البيانات بدل من الاعتراف فيهم كأفراد ذو قيمة أخلاقية. الذكاء الاصطناعي بيعمل على تسريع وتيرة القدرة على مراقبة الأفراد وتحليلهم والتلاعب فيهم، وبيؤدي هذا التوجه بالتزامن مع تصاعد النزعة الاستبدادية على الصعيد العالمي
إلى خلق بيئة خطيرة يمكن فيها للجهات القوية استغلال الذكاء الاصطناعي لتحقيق أهداف مدمرة. نحن عم نواجه اليوم تهديد حقيقي من أسلحة دمار شامل جديدة، مو قنابل وصواريخ، بل أسراب من الطائرات بدون طيار ذاتية التشغيل، وأسلحة كيماوية وبيولوجية وإشعاعية ونووية ممكن تتخفى على شكل حشرات صغيرة قادرة على نقل مواد قاتلة عبر لساعاتها.